صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم الخوت الخواتات، كي دايرين؟ سمحوا لي، البارح كان الذكرى ديال با فاش مات. كان عندي نهار خايب، ولكن الله يرحمنا ويرحم جميع المسلمين يا ربي. الله يرحمهم، الله يجعلهم من اهل الجنه يا رحم الراحمين. داكشي علاش ما دخلتش وما خدمتش، سمحوا لي بزاف البنات. نخليكم مع هذا المنظر الجميل هذا الصباح هذا، هانتوما احنا راه عندنا الشتاء البنات، هو الجو كي داير اليوم هذا الصباح هذا. والله ما قاد لا نخدم الاول مارت، كنحس بشكل الحمد لله على كل حال، كنحس وحيده بحال ما عندي عائله ما عندي هذه الحياه. والله كان الوالد صديق حبيب، ام اب خو خال عم، فيه كل شيء. عشان نقول لكم البنات مين مشى ليا بحال يا ربي تسمح لي تغفر لي ديك الوقت بحال الا كفرت. الله يسمح لي، الله يسمح لي، الله يسمح لي. الحمد لله على كل حال البنات، نشارك معكم الحزن اللي الحزن اللي حاسه به هذه الايام كلها. الحمد لله، الحمد لله، وخا الصحة ماشي تالي، ولكن الحمد لله على كل حال البنات. راضين بحكم الله، راضين بحكم الله. يا ربي ترحمنا وترحمهم، ربي ترحمنا وتعطينا الصبر وتعطينا كي قالوا الطليان الكوراج وكوراج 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 وكوراج. يا ربي يا ربي ترحمنا وترحمهم في الدنيا وفي الآخرة يا ربي. انتم البنات واخا كطيح الشتا الله يستر، الارض ناشفه كارمه. شوفوا الارض، شوفوا انتم الشجره بعدا هنايا ما تحرقش، ما تحرقش الشجره البنات. انتم دايز التران البنات، راه كاين غير لتحت التران، غيبان ليكم دايز، غيبان غير شويه دايز حدا ديك الدار الحمراء لتحت. شتوها البنات التران هذاك دايز كيمشي سويسرا هذاك. ملي كيمشيو الوالدين كتمشي الحياه كلها، سبحان الله العظيم. كان ما كتبقاش ديك الحياه كما كانت، ما كتبقى لا محبه لا حتى حاجه، كلها كيقول يا راسي يا راسي هذه هي الحياه. كلها كيشوف وليداتو، كلها كيشوف دارو، كلها كيجي ديك ملي كيكونوا الوالدين كيجمعوا الشمل كعيلة تقلق الواحد الاخر يدور فيه الوالد ولا الوالده تقول لي لا خوك اختك لا هادي لا هادي، وتحمل واحد واحد. دابا ما يعرفوك مريضه، ما يعرفوك صحيحه، ما يعرفوك ناقصه، ما يعرفوك زايد عندك، ما يعرفوك حتى حاجه، يعرفو غير جوج كلمات نقطعوا نقطعوا العلاقه. ايوا كان الله، حتى واحد ما مخلوق، الله اللي خلقنا والله اللي يحن فينا والله اللي يعطينا والله اللي يوقف معانا والله اللي يكون بينا. ما اللي بغانا بغيناه نموتوا عليه نضحيوا عليه، واللي ما بغاناش براحته.
براحته قررت هذا القرار هذا. كنت شحال هذه كنبكي حتى البارح بديت كنبكي كنقول الخوت الخواتات هذه ولكن لا، الواحد هو اللي ما يفكرش. كتشوفي كنقسم مع العيالات وداكشي كاع صحاب الغربه، كاع صحاب الغربه، ما كاينش شي واحد اللي كيقول لك راه عائلتي ولا خوتي ولا كنهضر مع النيت. واحد البنت البارح عيطات لي ونساتني، هي تقول لي واخويا يا اختي كان كيحماق عليا، كان الا ما هضرش معايا على كل نهار مره جوج مرات مره ثلاثه المرات، نهار تزوج نهار قلب وجهه. قلت لها شوفي تا حنا راه تزوجنا ولكن حنا البنات كنبقاو هما هما، والخوت راه كيولدوا وليداتهم كيديروا حياتهم، الله يعاونهم ويعاوننا. هادشي اللي كاين الله يسهل على كل واحد، ونتمنى لهم غير السعاده والصحيحه وراحه البال، وكل الله يكون في عونه والله يسهل عليهم والله يحل عليهم ببند الخير. الواحد كيقنط وكيهضر وصافي، وما كل واحد عنده مشاكل، وكل واحد اللي ما عندوش المشاكل ديال ولادو ديال صحيح، كتكون الصحه ولا كتكون المال ولا كتكون كل حاجه، حتى حاجه انت واحد ما كامل سبحانه وتعالى. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. ايوا البنات كنزيد لكم همي في همكم ويرجع هم واحد. شوفوا الواحد غيشوف اللي يشوف غير الجو نهار الشتاء نهار البرد نهار العجاج نهار الثلج نهار راه حنا بحال الجو، نهار مقلقين نهار طالع ليا الدم نهار فرحانين نهار كل نهار. هي يا البنات دقات الوالدين الله اللي كيعلم بها. كثير ملي كيمشي لك السند الكبير، حيت كيقول لك الا ما عندكش الوالد عندك خوك سندك. راه ما كاين لا سند لا والو، ملي يمشي لك الوالد تسندي الزنقه وتسندي ركبتك وتسندي جيبك، هذا هو الخو والخت. الخت يمكن تحن فيك على الخو، هما الخوت كل واحد ودارو كل واحد ولادو كل واحد وحياته الخاصة. ورجعت الحياة في المغرب بحال أوروبا سبحان الله العظيم. الأوروبيين خو حدا خو ما كيسول عليه، إلا كان شي مناسبة السلام السلام. ورجعنا حنا بحال الأوروبيين، ما بقاش الإسلام. الإسلام ما كيقولك جارك وتسول عليه، جارك كان غيكون هو يورث معاك، وحنا راه والو. الله يحفظ الله يحفظ، الله ينزل الرحمه، الله ينزل الرحمه من عنده. والبنات هي هادي، اسمحوا لي رونت لكم انتوما. انا واقفه باش نخرج نمشي للخدمه، البنات الله يخليكم ليا ويخلي خلي العائله ويخلي الصحابات ويخلي الله يهدي كل واحد، والله يجمع شملنا والله يحن القلوب. نتمنى راحه البال لكل واحد، البنات لايك لايك تعليق، وكنتمنى نكون في حسن ظنكم. ارفعوا الجرس وشكرا لكم البنات، والله يحفظكم والله يخلي لكم معز عليكم
نهاركم سعيد ان شاء الله يا ربي.